مساء الخير عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا بخير. فهاد العشيه جيتكم بغوسيت تاع بان ساندويتش. هاد لا روسيت، هاد البان هذا خفيف، يجي خفيف بزاف. انا خيرت نديرو لافارس تاعو بالبلون بولي. انت تحبي ديريه لافارس تاعو بالطون، تحبي ديريها بالفخيت، واش حبيتي، واش عندك في الدار، تكتشوكه اللي حبيتيها. انا اليوم خيرت ندير لافارس تاعي بالبلون بولي. الوغ حبيت نبدا لك بلا مارينا تاعي باسكو تشد وقت، لازم نحطها في الفريجيدير تشرب مليح، ومن بعد نوريلك لا روسيت تاع لو بان تاعنا. نبداو اول حاجه. عندنا خديت ان بلون بولي، قطعتهم بتي مورسو كيما راكي تشوفين، بتي مورسو ها هو. ناخذ معاه اون كويير تاع مغرف تاع لا موتارد، قيس زوج مغارف تاع سيترون، ولا قارص، ولا حبيتي خل. انا خديت سيترون، وانت حبيتي تاخدي خل خدي الخل، واش عندك موجود. عندي ملعقتين تاع كريم فريش، تقدري تعوضيهم بالياغورت ريجيم ولا بوتي سويس ولا واش عندك. فلفل كحل، راس الحانوت، شويه اعشاب عطريه تاعي، كركم الحاجه ضروريه، الثوم يعني رابيت شويه ثوم، رند، شويه زيت وملح. هادو هما اللي نقدر نحضر بهم لا مارينات تاعي. اول حاجه نبداو نحطوا الدجاج تاعنا، راكي تشوفي كيفاش راه مقطع. نزيدوا عليه كامل هاد المكونات، لا موتارد تاعنا، كيما قلنا. هاد المغرف تاع لا موتارد دير له طراوه لهاد البولي، سي بور سا نديروها. السيترون تاعنا كذلك يعاونوا في الطراوه. اللي قلنا ملعقه تاع لا موتارد، ملعقه ولا 2 تاع قارص ولا خل، ملعقتين تاع كريم فريش ولا علبه تاع بوتي سويس ولا ياغورت ريجيم. المهم واش عندك. نزيدو الثوم تاعنا اللي رابيناه، فوالا، الرند، ونزيدو التوابل تاعنا كيما قلنا. عندنا شويه فلفل كحل، انا توجور نحب ندير التوابل في المارينات تاوعي. عندي شويه راس الحانوت. راس الحانوت هذا تاعي تاني حاجه شابه، جابوهولي من بسكره. هذه شويه اعشاب اللي كنت المره اللي فاتت فيها كليل، فيها شويه زعتره. وهذا الكركم اللي قلت حاجه ضروريه في المارينات تاعنا، نكثروا شويه باسكو هاد المارينات تحب بزاف الكركم. نزيدو ملعقتين تاع زيت، فوالا هاهي. وكذلك الملح بيان سور، اهم حاجه في الوصفه، لانه بلا ملح النكهه ما تكونش. فوالا هاهي شويه ملح، ما نكتروش. ونخلطوها بيان، نخلطوا كاع المواد تاعنا هاهي، ونحطوها في البراد، نغطوها بابي فيلم، ونخلوها تريح لمده ساعه. واللي تحب تخليها ليله كامله سي اونكور ميو، باش يشربوا كاع المواد هادو، وتاخذ والبولي تاعنا ياخذ النكهه تاع جميع التوابل اللي راهم فيها. فوالا دوك نديروها في الفريجيدير، ونعودوا بعد قليل باش نديروا العجينه الخبز تاعنا. هنا ونينا الان باش نحضروا عجينه الساندويتش تاعنا. نحتاجوا فيها، راني حضرت لها حبه بيض، نص كاس زيت، كاس حليب دافي، ملعقه تاع حليب البودره، ملعقتين تاع الخميره، ملعقه سكر، والفرينه باش نلموا العجينه تاعنا. اول حاجه نبداو بها هي نحطوا الملعقتين تاع الخميره تاعنا، نحطوها باش نخلوها تخمر شويه مع الحليب. نحطوا ملعقتين تاع الخميره تاعنا مع ملعقه السكر، نديرو لها الحليب الدافئ ونخلوها تطلع. فوالا هاهي، خلوها تطلع. لازم هاد الخميره تذوب كامل فيها وتخمر لنا. ها هي الحليب والخميره تاعنا كي درناهم، شوفي كيفاش طلعت لي الخميره تاعي. دوك نفرغها في البول ونبدا نخلط جميع المكونات تاعي. بدينا بالخميره تاعنا اللي درناها، هاهي. نزيدو لها حليب البوتيله تاعنا، هذا الحليب قلنا يدير له نكهه مليحه وطراوه لهذا الخبز. نزيدو الزيت، قلنا نص كاس زيت انا درناها. مازالت لنا نزيدو حبه بيض تاعنا، قلنا عندنا غير حبه بيض نديروها في هذه الوصفه. ها هي حبه البيض تاعنا. ونزيدو كذلك الملح، اهم حاجه في الخبز.
لان الخبز الا جا مسوس هاو يجي ما يتكلش بيان سور. فوالا نخلطوا جميع المواد تاعنا قبل ما نلموها بالفارينه. فوالا نخلطوها مليح كي تشوفي. بعد ما خلطنا الخليط تاعنا نضيفوا الفارينه تاعنا ونبداو نلمو فيها بشويه حتى تولي عندنا عجينه طريه. توجور الفارينه تاعنا نغربلوها، نبداو نديرو بشويه ونزيدو. نزيد شويه ممكن ترفد لنا رطل او اكثر. دوك نبداو نلمو فيها نخلطوها بشويه. هاي عجينتي هاني لميتها كيما راكي تشوفي راهي طريه. شوفي الباكي شحال خدات لي، قولي واحد 700 غرام تاع فرينه خداتها لي. هاد الكميه اللي خدمناها دوكا نخليها ترتاح وتخمر لي. في الوقت هذا كان نروح نحضر لافارس تاعي اللي نديرها في هذا الخبز. فوالا بعد ما درنا العجينه تاعنا تخمر نبداو نطيبو في لافارس تاعنا. درنا شويه زيت كيما راكي تشوفي ونديرو لافارس تاعنا طيب. نفرغوها كامل هاد لافارس تاعنا. دوك تشوفوا الرائحه تبدا نطلعوها لان درنا لها توابل تريح بزاف. وكما قلنا درنا لها القارص اللي يعطيها طراوه هو ولا موتارد. راكي تشوفي هاي طيب. دوك بعد ما طيب نحلو الخبز تاعنا ونديرو فيها. وانت تحبي ديري هاد لافارس، تحبي ديري حاجه اخرى، تحبي ديري تشكشوكه، تحبي ديري صوص طوماط، كيما حبيتي انت، كيما حبيتي لافارس انت والاختيار تاعك والمقدور تاعك. ولا كان ما عندكش القارص تاعك تقدري ديري الخل تاني يعطي طراوه لجميع اللحوم اللي نطيبوهم البيضاء ولا الحمراء. توجور نستعملوا الخل في اللحوم تاعنا لانها تزيد لها الطراوه نتاعها، تجي توجور طريه. كي تحبي ديريها مقليه ولا تاني تقدري ديريها شويه خل من قبل ما تقليها. اهو هاكي تشوفي كيفاش وجدنا بعد ما قلينا. شوفي يزم يولي لك هكا يشرب كامل لاصوص تاعو. ما يلزم تخليش فيه لاصوص سينو يتقطع لك العجين. لازم يخرج لك هكا كيما اللي نشروه برا يجي ماغيني. هاكي تشوفي كيفاش جاني راهو يشهي تخرج منه رائحه هايله بزاف. ان شاء الله تجربيه معايا. والان نحطوه يبرد ونروح نشوفوا لاباط تاعنا كيفاش راهي. شوفي هاو العجين تاعي خمر دوبله في الفوليوم. هاكي تشوفي كيفاش جاني، هاو جاني هايل. دوك نحيه من المول تاعي، نحيه كيما راكي تشوفي. فوالا كي تشوفي كيفاش العجينه تاعي طريه. نحكمو نقطعوها على حساب الخبيزات اللي حابه ديريهم. تحبيهم ديريهم كبار، تحبي ديريهم صغار، على حسابك. دوكا نوريك الطريقه تاعي. نحكم نقطع العجين تاعي نقطعو اهو. فوالا دوك نحكمو الخبز العجين تاعنا نحطوه كيما راكي تشوفي. لاباط تاعي هاي جات خفيفه وطريه. راكي تشوفي فيها كيفاش خفيفه طريه فريمون جات هايله. ان شاء الله انت تنجي كيما هذه. دوك هذو هما اللي نحلوهم ونديروهم خبيزات نعمروهم بلافارس تاعنا. وانت كيما قلت لك لافارس كيما حبيتي. فوالا لافارس قلنا اللي حبيتيها ديريها. ودوك نوريك الطريقه اللي راح نديرو بهم الخبيزات تاعنا. دوكا نبداو نحلو لاباط تاعنا كيما راكي تشوفيها. هاي سهله للحل. هاهي نحلوها بيان حتى نلحقوا السمك اللي حبيناه. بون كاين اللي يحبوا الخبز تاعهم يكون خشين يقدروا يديروها خشينه. انا نحب نديرو رقيق باش تجيني شابه. الضفيره تاعي تجيني شابه. فوالا كي تشوفي فيها يعني نحل فيها. الان نبداو نقطعوا فيها. هاي نبداو هاد التقطاع تاعنا. هاي قد ما تقطعيهم رقيق تجي الضفيره تاعك شابه. بون انا درت اون كريم فروماجير راكي تشوفي فيها كيفاش جاتني. الا حبيتي تعطيك هاد لا غوسيت تاعها ولا دومونديها لي في التعليقات راني نديرها لك. هاي تزيد لها البنه لهاد لي تزيد البنه في هاد الخبز تاعنا، تعطيه بنه وتعطيه طراوه. فوالا انا درت هاد البولي. انت تحبي ديري حاجه اخرى ديري طون، ديري تشكشوكه، ديري واش حبيتي، ديري دي فخيت، كل واحد واش يحب على حساب المقدورات تاعو. فوالا راني عمرتها. دوك نبداو نضفروها. هاكي تشوفي كيفاش نضفرها. هاهي تجيني هكا. فوالا هاهي
نسيو نضفروها باش تجينا الضفره تاعنا شابه. هاني كملت الخبزه تاعي ضفرتها، وبيان سور دوك كي تزيد تخمر تزيد تولي اجمل، وكي طيب تان تولي اجمل. هاكي تشوفي كيفاش خرجت لي الضفره تاعي. ونحطوا هذوك تريح شويه ومن بعد نديروها في الفوغ ونتلاقاو من بعد في التقديم. بون ها مخمر لي كيما راكي تشوفيه، يخمر الخبز تاعي راهو خمر. دوك نديرلو شويه صفار البيض، راني خلطته بشويه ماء وشويه ملح، نديرهم من الفوق باش يجينا احمر كي يطيب. فوالا دوك نحطو يطيب ونتلاقاو في التقديم من بعد. فوالا هاكي تشوفي الخبز تاعي كيفاش جاني، ها هو جاني خفيف، جاني طري، ها هو هاي لافاس تاعو راهي تبان، جاني شباب. ها هم داو لي قيس 4 خبزات. وشنو وليدي كلالي غير طابت كلالي وحده، خليت 3 هنا، واني مبريزات لهم مع شوربه لوبيا درتها للفطور، راني حنتعشاو بها مع هذا الخبز. وش هي طيبه. نتلاقاو مع وصفه اخرى، وكدي ابونيو عندي وديروا لي جيم. ها هو الخبز تاعي، وش هي طيبه، ان شاء الله يعجبكم تعجبكم هذه الوصفه، وكومونتيو لي. والى وصفه قادمه وبصحتكم.